عالصوم وعليل بيحبوا الأكل كتير والوزن بيزيد والوضع خطير. كان وزن الواحد فيهم شي 40 كيلو، هلأ يا عين عليهم أبدا ما فيك تشيله. كان وزن الواحد فيهم شي 40 كيلو، هلأ يا عين عليهم أبدا ما فيك تشيله. لا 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 لا، الميزان جنوطة حرام عليهم حرام عليهم. صوم وعليل بيحبوا الأكل كتير يا عيني والوزن بيزيد